بنات، اليوم غادي نحضر معكم واحد المسمنات معمرين بالخضر والكفته، كيجيو غزالين اكثر من روعه. كنتمنىكم تجربوهم، كيجيو هشاش وبنان مقروشين. كيجيو غزالين. كنتمنىكم تتبعوا معايا المقادير والطريقة. دابا غادي ندير المقادير ديال العجينة ديال المسمن. زلافه ديال الفورص، كاس ديال الفينو، نص فينو ونص القمح الكامل، القمح اللي بالنخاله، خمارة، غادي نخلطها مع داك الطحين، نخلط مزيان النواشف بحال خلط هكا. غندير واحد الحفيره. عندي هنا الملح، شوية ديال الخميره المعجونه ماشي بزاف، وشوية البزار. ما تكتروش الخميره المعجونه حيت كيفيض وما كنجيو فين نقرصوه داكشي، كنديرو غير شوية، معلقه صغيرة ديال الخميره. والماء الدافي كنجمعو به العجينة، كندير الماء دافي غير شوية صافي، وكنجمع كنعجنها، كنجمعها مزيان. نبقى ندلك فيها حتى تجمع ليا. انا بعد ما دلكتها غادي ندهنها بشوية ديال الزيت. غادي ندخل فيها داك الزيت، غندهنها. من بعد غادي نديرها في واحد البلاستيكه. غنديرها في واحد البلاستيكه ونخليها ترتاح واحد الساعة ديال المكانة. بيد ما وجدت الحشوه غنخليها ترتاح، حيت ما مكثرش فيها الخميره، غنخليها ترتاح على خاطرها واحد الساعة ديال المكانة، نخليها على جنب. وغادي ندوز باش نعطيكم الخضار. عندي فلفله حمراء، فلفله خضراء، فلفله صفراء، قزبر المعدنوس، 3 ديال البصلات، 2 فصوص ديال الثوم، عندي courgette، وعندي خيزو. غادي ناخذ مقلة بعد ما قطعت داكشي، دوك الخضار كلهم قطعتهم. ناخذ مقلة ندير فيها شوية الزيت، هما الخضار. غادي ندير البصله، خيزو محكوك، القريعه، ال courgette محكوكه، فلافل الالوان. المهم اللي عندكم ديروه، ماشي ضروري يكون فلفله حمراء وصفراء وخضراء، المهم اللي كان. انا كانوا متوفرين عندي درتهم. غادي ندير نص معلقه ديال البزار، غادي ندير معلقه ونص ديال الفلفل الاحمر تحميره، ندير سكينجبير، خرقوم عرق، الملح، كندير واحد معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون. في الاول درت 2 معالق ديال زيت العادية ديال الطياب، دابا درت معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، درتها من الفوق حيت الا درتها من التحت كتحرق زيت الزيتون. كنغطي على كل شيء وكنخليه حتى يدبال. هنا بعد ما تشحر ليا داكشي مزيان غادي نزيد كفيته ديال البقري، ديروا اللي بغيتو. عندي هنا الثومه، الربيع، الزيتون تا هو غنزيدو. قلت لكم عندكم مكعبات ديال الدجاج، ديال la dinde، الكفتة la dinde، الكفتة اللي بغيتو. انا كانت متوفرة عندي الكفتة ديال البقري، درت هاد الكفتة ديال البقري. هنا غادي ندوز للعجينه. بعد ما دازت ساعة خمرات، شتي هاد ضعف الحجم ديالها، غادي نحيدها من البلاستيكه. غادي نديكازيها، نحيد من هذاك الهواء اللي فيها، وغادي نبدا نشكلها كرات ديال المسمنات صغار، هذا الحجم هذا. غادي نبقى ندير كرات ديال المسمن هكا قياس واحد، ونحط حتى نكمل العجينة كاملة في هذا القياس هذا، ما يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغيورين. كنبقى نشكل في الكرات ونحط حتى نكمل العجينة كاملة. كندير يدي في الزيت ضروري، وكندير شكل كويرات ونحط في الطبسيل. هنا كملت الكويرات، خليتهم يرتاحوا واحد 5 دقائق. هنا ندوز نقرصهم على شكل مسمنه، نورقهم مزيان باش ما يجيونيش مدقسين من الداخل، كيجيو هشاش هاد المسمن، كيجي هشيش. كنورقو مزيان كما شفتوا فوق سطح العمل، كندهن بالزيت، كندير على شكل مسمنه بحال غندير المسمن اللي كنشكل مسمنه وكنحط في واحد الطبيسي في بلاطو طبسيل، فاش ما حطيتو ما مسحطهم يرتاحوا. كنورق الاخرى، خصو تورق مزيان باش ما كيجيناش مدقس من الداخل، خصنا ضروري هاد المرحلة نورقوه. كندهن بالزيت وكنعاود نشكل شكل مسمنه. وكنستف البلاطو ها باش يرتاحوا. حتى كنكمل الكرات كلهم اللي عندي. هانا الحشوه بعد ما بردات زدت عليها الشعرية الصينية، يعني شي شوية ديال الشعرية الصينية، وكنخلط كل شيء. ولكن الحشوه خصها تكون باردة عاد نعمرو المسمنات، ما يمكنش تكون سخونة، كلشي خصو يكون بارد. هنا كنخلط هذيك الشعرية الصينية، انا واخده الشعرية ديال الروز. عندي هنا الزيتون، فلفله حمراء مقطعه باش غادي نزين، وعندي المسمن اللي ورقته. غناخد مسمنه غادي نورقها مرة ثانية باش ندير فيها الحشوه. غادي نديرها على شكل مسمنه وغندير فيها الحشوه. كيجي اكثر من رائع، كيجي غزال. كنقادو من الجنيبات، كنورك على دوك الجنيبات باش ما يتحلوش في الفران. وكندير زيتونه، كيجيو على هذا الشكل، وكنحط في اللاطه اللي غتدخل الفران. كناخد مسمنه اخرى باش نعاود معكم الطريقة. كنورقها مزيان حتى تولي بحال مسمنه. كندير الحشوه. كنورق من هاد الجنيبات هادو، كنورق عليهم غير شي شوية باش ما يخرجش ليا الحشوه منهم. كنورق الجهة الاخرى، كنقاد، كنجيب الطرف الاخر عند هذا وكندير فيه فلفله مقطعه. التزيين كي بغيتي ديروا زيتونه، فلفله مقطعه، فلفله خضراء، حمراء، اللي عجبكم التزيين. غير ضروري خاص شي حاجة اللي تشد لينا العجينة. كيجيو على هاد الطريقة. هنا بعد ما كملتهم، هنا عندي بيضة وشوية ديال الفلفله حمراء للتحميره، طربتهم مزيان وغادي ندهن الوجه ديال المسمنات معمرين. غادي ندهنهم. كنبقى مستمرة حتى كندهنهم كاملين. كندهنهم كاملين. وكنزينهم. عندي هنايا شوية ديال السانوج، شوية ديال الجلجلان، كنزين بهم من الفوق، كيجيو بنان. السانوج كيعطيهم واحد البنه مع الجلجلان، ولا تقدروا ديروا ال pavot، تقدروا ديروا يعني تزيين باش ما انتي باش ما بغيتي تزيني من الفوق. تقدروا يبقاو غير هكاك. بعد ما خرجتهم من الفران هنا، بعد ما طابوا باقين سخانين ما شاء الله. هذا هو الشكل ديالهم النهائي، كيجيو غزالين ديال الكاسكروط العشاء. الا كانت عندك شي عراضه تحطيهم، يجي عندك شي حد، كيجيو غزالين وبنان. هذا هو الشكل النهائي، وبالصحة والراحة، وكنتمنى تجربوهم، كيجيو غزال.